السلام عليكم. نبداو اليوم exemple على factorielle، نحاولو كيفاش تفهمو bien bien هاد la notion تاع récursivité. OK، factorielle كيما نعرفوه هو exemple factorielle تاع 5 هو 1 fois 2 fois 3 fois 4 fois 5. OK، في كي نخدمو ب une boucle، ال pour par exemple، نجيبو نديرو un indice يديماري من 1 jusqu'à 5، ومن بعد نضربو l'indice هذاك fois ال résultat اللي sauvegardé. Exemple 1 fois 2، نخبيو ال résultat هادي في variable، ما نضربوها في 3، من بعد نخبيو هذا ال résultat في variable ونزيدو نضربوها في 4، وهي رايحة حتى نجي نوصلو لل résultat تاعنا. بصح في récursivité ماشي هكا. Récursivité نحاولو نرومبلاسيو هاد la boucle ب les appels نتاع تسمى fonction تاع دير l'appel نفسها وما نخدموش ب les boucles. Donc نشوفو exemple تبان لكم. Exemple factorielle تاع 5 هذا واش يساوي factorielle 5 هو 5 fois ال résultat نتاع هادي. ال résultat نتاع هادي وشنو هي؟ ال factorielle تاع 4، 5 fois factorielle نتاع 4 هي 5 fois factorielle نتاع هذا اللي هو factorielle تاع 4. OK، درك نجيو لل factorielle نتاع 4، وهذا واش يسوي؟ هي هذا ال factorielle تاع 4 هو يساوي 4 fois ال résultat نتاع هادي وشنو هي؟ هي ال factorielle نتاع 3، اللي هي 4 fois factorielle نتاع 3. نيجيو ال factorielle تاع 3، نفس الحكاية، هي égale 3 fois ال résultat نتاع هذا وشنو هي؟ هي ال factorielle تاع 2، هي 3 fois ال factorielle تاع 2. ونكملو factorielle نتاع 2، هادي هي 2 fois هذا اللي منا اللي هي ال factorielle نتاع 2 fois ال factorielle تاع 1. OK، نجيو ال factorielle تاع 1 واش يساوي؟ هو ال factorielle تاع 1 معلوم اللي هو un، même factorielle تاع 0 ولا 1 un. اذا ما عرفناهاش سما نجيو نعوضوها هنايا اللي هي تولي 1، 1 fois 2 اللي هي 3، سما ال factorielle 2 تولي 3، هاهي هنايا تولي 3. هنايا ال factorielle تاع 3 شحال تولي تساوي؟ تولي تساوي 6، سما هنايا تولي 6، factorielle 3 تولي 6. Factorielle تاع 4 واش تساوي؟ 6 fois 4 اللي هي 24، سما هنايا تولي factorielle 4 égale 24، تولي هنايا 24. 24 fois 5. Fois 5 اللي هي 120، اللي هي تساوي 120. هذه هي راك شفتي كيفاش خدمنا، كنا هابطين هابطين حتى وصلنا لوين، تسمى بقينا نديرو les appels appel appel حتى وصلنا وين عندنا، ركزوا معايا مليح، عندنا كيما معلومه. اذا وصلنا لهادي خلاص منا نولي نجيبو ال résultat، حنا نطلعو ونحسبو كيما درنا هنايا. تسمى هنايا مادام égale un نعوضو هادي بال résultat تاعها، نعوضو هادي بال résultat تاعها، ويا رايح حتى نوصلو la fin منين ديمارينا les appels. OK، نبداو درك في les remarques نتاعنا باش تتعاوننا نكتبو l'algorithme تاع ال factorielle. اول هادي واش يسميوه؟ هذا يسميوه ال critère d'arrêt اللي هو un، اللي قلنا القيمة اللي نعرفوها حنايا. كيما هنايا ال factorielle نتاع ال un résultat نتاعو هو un كامل نعرفوها، هذه هي ال critère d'arrêt، وهذا نحتاجوه بزاف بزاف puisque important خلاص، وهو صح في هاد ال récursivité. ما تعرفوش هو la fonction تاعك غلطة. وعندنا هنايا هادو هنايا هادو. هادو هي la formule نتاعنا كيفاش نديرو appel لل fonction. تسمى هادي هي la formule و هادي هي ال critère d'arrêt نتاع ال fonction تاعنا. نروحو نكتبو درك la fonction تاعنا اللي نسميوها var، fonction سميناها var. واش عندنا les paramètres؟ ها les paramètres نتاعها اللي هو هذا اللي رانا نديرو l'appel، اللي هو واحد، اللي هو entier، و ال retour نتاعها واش يكون؟ entier تاني. تسمى عندنا n اللي هو entier و ال type تاع ال retour نتاعها هو entier. OK، هذا les variables ولا début و fin. OK، اول حاجه نبداو بها هي ال critère d'arrêt. هذا ال critère d'arrêt تسمى كي تكون عندنا هاد البارامتر واحد نروتورنيو واحد، هذا هو ال critère d'arrêt. تسمى si n égale à 1، alors retourner واحد، sinon fin si، sinon واش. يا اما كي يكون عندنا هنايا بارامتر واحد نرجعو واحد، هذا هو اللي قلنا عليه critère d'arrêt اللي هو القيمة المعلومة تاعنا. كي يكون n ماشي ما يساويش واحد، واش هو؟ ها هو تشوفو هنا ال n fois يساوي ال n اللي هو كما رانا نشوفوها نفس البارامتر اللي هو 3 3 fois 4 4 fois 5 5 fois. واش هو؟ تسمى ال n fois l'appel تاع ال fonction، وهذا البارامتر كيفاش نحسبوه اللي هو ال n moins un. هنايا 3 تسمى 4 moins un، 2 اللي هو 3 moins un، هكا يسمى اللي هو retourner اللي هو ال n fois l'appel تاع ال fonction تاع واش؟ تاع ال n moins un. وهكا خلصنا ال algorithme تاعنا. نزيدو نعاودو في خفافي باش تفهمو bien. كيما قلنا اولا premièrement في ال récursivité شغل نبداو من الاخر ونجيو هابطين. شغل نبداو هنايا factorielle 5 واش يساوي؟ هو 5 fois ال résultat تاع هادي. ال résultat تاع هادي واش هي؟ هي ال factorielle تاع ال quatre. ها ومن بعد ال factorielle تاع ال quatre واش هي؟ ال quatre fois ال résultat تاع هادي اللي هي ال factorielle 3. وحنا رايحين حتى نوصلو وين واحد القيمة معلومة اللي نعرفوها حنايا اللي هي في ال factorielle هي ال un واللي هي تساوي un. سما كي نوصلو لل un ال fonction تاعنا تريتورني un، صح تريتورني un. نبداو في كل appel نعوضو ال résultat نتاعو، هنايا نعوضوها un، نحسبو les calculs نتاعنا. مادام حسبنا ال factorielle deux نحطو ال résultat نعوضوه بال résultat نتاعو اللي هو 3، وحنا طالعين حتى نوصلو la fin وتمدلنا ال résultat نتاعنا اللي هي égale 100. Donc شوفوا l'exécution كيفاه يكون. L'exécution شوف ال factorielle نتاع ال n égale 5، واش يسمى ال n égale 5، وها هنايا fois ال factorielle تاع 5 moins un اللي هو ال n moins un. هذا مادام درك factorielle تاع 5 moins un ما عندناش، سميت يروح يعاود يحسبو، سميت يعاود يدير appel لنفس ال fonction ويعاود يدير les étapes هادو يتيستي، sinon يدير l'appel n fois ال résultat تاع ال factorielle تاع ال n moins un كيما هنا. مادام ال factorielle هذا ما عندناش يزيد يعاود يحسب، تسمى واش égal factorielle تاع ال quatre égal 4 fois factorielle تاع 4 moins un اللي هو 3، يزيد يعاود يدير l'appel تاع 3 fois factorielle تاع 2، يهبط حتى يوصل وين n égal 1 اللي هو معلوم اللي هو ال un، كيما داير رجعنا résultat 1. درك هادي يعوضها ب la valeur هذا اللي هو محسوب معلوم درك اللي هو واحد. درك هنايا Factoriel تاع deux ولا معلوم، يزيد يعاود يعوضو في l'appel تاعو، تسمى résultat، تسمى يرجع résultat هنا. هنايا تولي 3 fois factoriel تاع هذا اللي هو درك ولا معلوم اللي هو deux، ويكمل يطلع يطلع حتى يوصل لل 5 fois ال factoriel تاع 5 moins un اللي صح déjà حسبناه، ويعطيك résultat. يسمى كما رانا نشوفو يهبط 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 حتى لواحد القيمة معلومة، ويعاود كل retour يمد لنا ال résultat تاع l'appel هذيك، ويعاود يرجع حتى يوصل للفوق خلاص ويعطيك ال résultat. Normalement هذه هي l'exemple هذا. الحاجة اللي تركزوا عليها درك، كما رانا نشوفو عندنا زوج حوايج في ال récursivité، اللي هو ال critère d'arrêt، ركزوا عليه بزاف بزاف parce que هو الصح. ال critère d'arrêt وين تكون عندك القيمة المعلومة، كيما حنايا n égale un، fonction راح ترجع لنا واحد. Sinon كي يكون مش اسمها القيمة مش معلومة، واش نديرو؟ لازم نكونو نعرفو la formule تاع الحساب اللي هي جبدناها من les exemples، اللي هي تساوي n fois l'appel تاع ال fonction ب n moins n fois ال fac تاع n moins. زيدو عاودو نشوفو des exercices وعاودو حلو، وحنا درك لازم نديرو بزاف les exercices حتى تفهمو، توليو تجبدو وحدكم هاد ال critère d'arrêt وهاد la formule، و bon courage.